السلام عليكم، مرحبا بكم عندي في قناة وصفات اقتصادية. اليوم ان شاء الله راح نحضروا مع بعض عصير ليمون بودرة شونتي. المقادير اللي نحتاجها لهذه الوصفة هي 3 حبات ليمون مجمد، الطريقة راح توجدوها في صندوق الوصف، ملعقة اكل بودرة شونتي، ملعقة متوسطة فانيلا، سكر حسب الذوق، لتر ماء، وربع ملعقة قهوة مركز ماء. الطريقة نبدأ على بركة الله. نضع كل المكونات مع بعض في الخلاط الكهربائي اللي هي الليمون، الماء، السكر، بودرة الشونتي، الفانيلا ومركز ماء زهر. نخلطهم مليح ثم نصفيهم. العصير اللي حضرناه اليوم عصير كريمي بالليمون وبودرة الشونتي. يقدم هذا العصير مباشرة بعد تحضيره. في الأخير نقول لكم مع السلامة في فيديو جديد ووصفة جديدة إن شاء الله.